اذا اكو دولة من الدول تحاسب بيكم، اطلعوا امام الشعب وقولوا احنا ما نستطيع، امريكا لازمتنا او غير دولة لازمتنا، حتى الناس تندل دروبها. من المعيبة على مسؤول او خير يلزم زمام الامور وما يعترف بالحقيقة. والله والله كل مسؤول بالعراق اذا ما يشعر بهاي الناس لا يعتقد اله كرسي، ولا يعتقد يقعد، ولا يعتقد في يوم من الايام الناس تحمده. الناس تذمه ولا تحمده. عدلوا اسلوبكم ويا الناس، واطلب من كل المجتمع العراقي من شمال العراق الى جنوب، الايام القادمه الناس تريد توقف على ظلم. لا تبقى منطينك راتب مال عاطلين 100,000 وما تقدر تطلع للتظاهرات ضد الظلم. لا، من المعيبة عليك. عوف ال100,000، انت مو طفل ويرضونك بمصاصة، انت مو طفل ويرضونك بشكليته، انت عراقي. من نفط العراق لك ما يقارب بالشهر الواحد 500 الى 300 دولار. انت بتت مهان.